Abid, I think you're on mute. I'm sorry. I think you're on mute. I was unable to take myself off mute. Are you on mute? Can you hear me now? Yeah, I can hear you now. Muhammad wa Ali Muhammad salawat. Sorry. Salli ala Muhammad wa Ali Muhammad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فاغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما كذبوا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذوا من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا سيئة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من تمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر والليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولهم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم هم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا نطعم من الله يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون ولا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون
واليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يبدأون سلام قولا من رب رحيم وامتاز اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتخرج أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نؤمرهم ننقصه في الخلق أفلا يأكلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون ولا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأ أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون وسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. سورة المباركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير والذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور آمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاسبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم
قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين صدق الله العلي العظيم. Please can we welcome Arif Ali Hirji, who will be reciting Dua Iftitah with an Ari Salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Can you hear me? Yeah, I can hear you now. Yeah, perfect. اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم يا علي يا عظيم يا غفور يا رحيم أنت رب العظيم الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير وهذا شهر أزمته وكرمته وشرفته وفضلته على الشهور وهو الشهر الذي فرضت صيامه عليه وهو شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان وجعلت فيه ليلة القدر وجعلتها خيرا من 1000 شهر فيا ذا المن ولا يمن عليك من علي بفكاك رقبتي من النار في من تمن علي وادخلني الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم رب شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن وافترضت على عبادك فيه الصيام صل على محمد وآل محمد وارزقني حج بيتك الحرام في عامي هذا وفي كل عام واغفر لتلك ذنوب العظام فإنه لا يغفرها غيرك يا رحمن يا علام اللهم صل على محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أفتتح الثناء بحمدك وأنت مسدد للصواب بمنك وأيقنت أنك أنت أرحم الراحمين في موضع العفو والرحمة وأشد المعاقبين في موضع النكال والنقمة وأعظم المتجبرين في موضع الكبرياء والعظمة اللهم أذنت لي في دعائك ومسألتك فاسمع يا سميع مدحتي وأجب يا رحيم دعوتي وأقل يا غفور أثرتي فكم يا إلهي من قربة قد فرجتها وهموم قد كشفتها
وعثرة قد أقلتها ورحمة قد نشرتها وحلكة بلاء قد فككتها. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله أكبر. الحمد لله بجميع محامده كلها على جميع نعمه كلها. الحمد لله الذي لا مضاد له في ملكه ولا منازع له في أمره. الحمد لله الذي لا شريك له في خلقه ولا شبيه له في عظمته. الحمد لله الفاشي في الخلق أمره وحمده الظاهر بالكرم مجد الباسط بالجود يدا الذي لا تنقص خزائنه ولا تزيده كثرة العطاء إلا جودا وكرما إنه هو العزيز الوهاب. اللهم إني أسألك قليلا من كثير ما حاجة بي إليه عظيمة وغناك عنه قديما هو عندي كثير وهو عليك سهل يسير. اللهم إنا عفوك عن ذنبي وتجاوزك عن خطيئتي وصفك عن ظلمي وسترك على قبيح عملي حلمك عن كثير جرمي عندما كان من خطئي وأمدي أتمعني في أن أسألك ما لا أستوجبه منك الذي رزقتني من رحمتك وعريتني من قدرتك وعرفتني من إجابتك فصرت أدعوك آمنا وأسألك مستأنسا لا خائفا ولا وجلا مدلا عليك فيما قصدت فيه إليك. فإن أبتى عني أتبت بجهل عليك ولعل الذي أبتى عني هو خير لي لعلمك بآكبة الأمور. فلم أر مولا كريما أصبر على عبد لئيم منك علي يا رب إنك تدعوني فأولي عنك وتتحبب إلي فتبغض إليك وتتودد إلي فلا أقبل منك كأن لتطول عليك فلم يمنعك ذلك من الرحمة لي والإحسان إلي وتفضل علي بجودك وكرمك فارحم عبدك الجاهل وجد عليه بفضل إحسانك إنك جواد كريم. الحمد لله مالك الملك مجري الفلك مسخر الرياح فالك الإصباح ديان دين رب العالمين. الحمد لله على حلمه بعد علمي والحمد لله على عفوه بعد قدرته والحمد لله على طول أناته في غضبه وهو قادر على ما يريد. الحمد لله خالق الخلق باسط الرزق فالك الإصباح ذي الجلال والإكرام والفضل والأنعام الذي بعد فلا يرى وكربا فشهد النجوى تبارك وتعالى.
الحمد لله الذي ليس له منازع يعادل ولا شبيه يشاكل ولا ظهير يعاذد كهر بعزته الأعزاء وتواضعا لعظمة العظماء فبلغ بقدرته ما يشاء. الحمد لله الذي يجيبني حين أنادي ويستر علي كل عورة وأنا عاصي ويعظم النعمة علي فلا أجازي فكم من موحبة حنية قد أعطاني وعظيمة مخوفة قد كفاني وبحجة مونقة قد أراني فأثني عليه وذكره مسبحا. الحمد لله الذي يحتكب ولا يغلق باب ولا يرد السائل ولا يخيب آمل. الحمد لله الذي يؤمن الخائفين وينجي الصالحين ويرفع المستضعفين ويضع المستكبرين ويهلك ملوكا ويستخلف آخرين. والحمد لله قاسم الجبارين مبير الظالمين مدرك نكال الظالمين صريخ المستصرخين موضع حاجات الطالبين معتمد المؤمنين. الحمد لله الذي من خشيته ترعد السماء والسكانها وترجف الأرض وأمارها وتموج البحار ومن يسبح في غمراتها. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي يخلق ولم يخلق ويرزق ولا يرزق ويطعم ولا يطعم ويميت الأحياء ويحيي الموتى وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وأمينك وصفيك وحبيبك وخيرتك من خلقك وحافظ سرك مبلغ رسالاتك أفضل وأحسن وأجمل وأكمل وأزكى وأنمى وأطيب وأطهر وأسنى وأكثر ما صليت وباركت وترحمت وتهننت وسلمت على أحد من عبادك وأنبيائك ورسلك وصفتك وأهل الكرامة عليك من خلقك. اللهم وصل على علي أمير المؤمنين ووصي رسول رب العالمين عبدك ووليك وأخي رسولك وحجتك على خلقك وآيتك الكبرى والنبأ العظيم. وصل على صديقة الطاهرة فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. وصل على سبتي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة. وصل على أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والخلف الحادي المهدي
حججك على عبادك وأمناتك في بلادك صلاة كثيرة دائما. اللهم صل على ولي أمرك القائم المؤمل والعدل المنتظر، وحفه بملائكتك المقربين، وأيده بروح القدس يا رب العالمين. اللهم اجعله الداعي إلى كتابك والقائم بدينك، استخلفه في الأرض كما استخلفت الذين من قبله، مكن له دينه الذي ارتزيته له، أبدله من بعده خوفه أمنا، يعبدك لا يشرك بك شيئا. اللهم عزه وعزز بي وانصره، وانتصر بي وانصره نصرا عزيزا، وافتح له فتحا يسيرا، واجعل له من لدنك سلطانا نسيرا. اللهم أظهر به دينك وسنة نبيك، حتى لا يستخفي بشيء من الحق مخافة أحد من الخلق. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تزح بها الإسلام وأحلى، وتذل بها النفاق وأحلى، وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم ما عرفتنا من الحق فحملنا، وما قصرنا عنه فبلغنا. اللهم من به شعسنا وشبه سدعنا، ورتك به فتقنا، وكثر به قلتنا، وعزز به ذلتنا، واغن به عائلنا، واقض به عن مغربنا، واجبر به فكرنا، وسد به خلتنا، ويسر به أسرنا، وبيض به وجوهنا، وفك به أسرنا، وأنجح به طلبتنا، وأنجز به مواعيدنا، واستجب به دعوتنا، وأعطنا به سؤلنا، وبلغنا به من الدنيا والآخرة آمالنا، وأعطنا به فوق رغبتنا يا خير المسؤولين. وأوسى المعتين اشف به صدورنا، وأذهب به غيظ قلوبنا، واهدنا به لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. وانصرنا به على عدوك وعدونا إلى الحق، آمين. اللهم إنا نشكو إليك فقد نبينا صلواتك عليه وآله، وغيبة ولينا، وكثرة عدونا، وقلة عددنا، وشدة الفتن بنا، وتزاهر الزمان علينا. وصل على محمد وآل محمد، وإن على ذلك بفتح تعجل، وبضر تكشف، ونصر تعز، وسلطان حق تظهر، ورحمة منك تجللناها، وعافية منك تلبسناها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم برحمتك في الصالحين فأدخلنا،
وفي إليين فارفعنا وبكأس من معين من عين سلسبيل فاسكنا من الحور العين برحمتك فزوجنا ومن البلدان المخلدين كأنهم لؤلؤ مكنون فاقدمنا ومن ثمار الجنة واللحوم الطير فاطعمنا ومن ثياب السندس والحرير والاستبرك فالبسنا وليلة القدر وحج بيتك الحرام وقتلا في سبيلك فوفق لنا وصالح الدعاء والمسألة فاستجب لنا وإذا جمعت الأولين والآخرين يوم القيامة فارحمنا وبراءة من النار فاكتب لنا وفي جهنم فلا تخلنا وفي عذابك وحضانك فلا تبتلنا ومن الزكوم والضريء فلا تطعمنا ومع الشياطين فلا تجعلنا وفي النار على وجوهنا فلا تكبنا ومن ثياب النار وسرابيل الكتران فلا تلبسنا ومن كل سوء يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت فنجنا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك أن تجعل فيما تكذي وتكدر من الأمر المحتوم في الأمر الحكيم من القضاء الذي لا يرد ولا يبدل أن تكتبني من حجاج بيتك الحرام المبرور حجهم سيئاتهم وأن تجعل فيما تكذي وتكدر وأن تطيل عمري في خير وعافية وتوسع في رزقي وتجعلني ممن تنتصر به لدينك ولا تستبدل بي غيري. أعوذ بجلال وجهك الكريم أن ينقضي عني شهر رمضان أو يطلع الفجر من ليلتي هذه ولك قبلي طبيعة أو ذنب تعذبني علي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم ادخل على أهل القبور السرور. اللهم اغن كل فقير. اللهم اشبع كل جائع. اللهم اكس كل أريان. اللهم اقض دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشف كل مريض. اللهم اشف كل مريض. اللهم اشف كل مريض. اللهم صد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقض عنا الدين واغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. رحم الله من قرأ الفاتحة مع الصلوات على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Jazakallah khair, Arif Ali. Thanks a lot. Excellent recitation. محمد وآل محمد صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. Please can we welcome Murtaza who will be reciting the Majlis today with Nara Salawat. اللهم صل على محمد وآل محمد وآل محمد عجل فرجهم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursaleen. Khatimin nabiyyin. Taha wa Yasin. Sayyidina wa nabiyyina. وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. I thought that we would continue from what we discussed yesterday, bearing in mind and consideration that we are now entering the days of not only Laylatul Qadr, but the days of Amirul Mu'minin alayhi salam, the eve of Shahadat, the eve of the Shab Zarbat, as well following on would be the day of Shahadat as well. Yesterday we talked a little bit about Imam Ali alayhi salam, and the idea was that we would understand Ali ibn Abi Talib a lot more. So that when we go on to these nights, we go and when we are saying Allahumma la'an qatalata Amir al-Mu'mineen, we say it with a lot more understanding as to why we are cursing Ibn Muljim for the act that he committed. We saw that Imam Ali alayhi salam, in terms of his qualities, was the best in every field. And today I thought we would take a little one aspect of his life, and that was Hukukun Nas. You see, of all the things, when you have leaders, this is Ali ibn Abi Talib. The best of the leaders was that whether he was in leadership, physical leadership, in terms of Khilafah or not, he always thought about the responsibilities of him, whether he was a leader as a caliph or whether he was a leader as an imam. And he never took advantage of his position, whether it was in the battlefield, because we come across that in Siffin, there are times that he would not, when he attacked somebody, he would not kill that person, because he would say that I can see that within the progeny of that person, there are good Muslims in there. And therefore, I will let him continue to live. So he never took advantage. And one of the advantages that people tend to take is when they're in a position of leadership. When you get into leadership, you have everything that you want. You have the power of the army behind you. You have the power of the treasury behind you. You have the so-called respect of the people with you. Although people should respect from the heart. And as we said yesterday, Ali ibn Abi Talib, whether he was being respected physically or not as a leader, there's still people still respect him from his heart, from their hearts. But Ali ibn Abi Talib detests these things. He detests arrogance, number one. He hates having the treasury under his control. And he doesn't like people to respect him because of his position. One of the hadith from Imam Ali alayhi salam, and we can take it from there. He says, Wallah, he swears by Allah, and he says, I would rather pass a night awake on the thorns of a prickly bush or be driven in chains as a prisoner than meet Allah and his messenger on the day of resurrection having wronged anyone. What he's saying is, you give me a bed of thorns, you put me in prison,
I'm okay with that. But you ask me to usurp the right of somebody, you ask me to wrong somebody, you ask me to take away a hukukun nas, that is impossible for Ali ibn Abi Talib. Because there are repercussions on the day of judgment. The prickly thorns, the chains are but for this life only. And once you pass away from this life, then you are free from these shackles. You are free from the distresses of this world. You are now a free person. But the everlasting place is the hereafter. And therefore, I do not want to sacrifice the hereafter for this world. And then he continues, Wallah, by Allah, if I am given all the domains of the seven earth, all the domains of the seven heavens, with all that exists under the skies, in exchange for disobeying Allah to the extent of snatching away one grain of barley from an ant, I would never do it. See the comparison? He is talking about the rulership of the seven heavens, the kainat as we know it, the heaven and the earth under his domain. In exchange for snatching away a grain of barley from an ant, he would not do it. Let us put ourselves in this position. How much do we not do with not even the seven heavens, but not even the heavens, but a paltry piece of the earth? If we get the domain of that, what do we not do? And we call ourselves the Muhib of Ali ibn Abi Talib, the followers of Ali ibn Abi Talib. The follower of Ali ibn Abi Talib is one who is always aware of hukukun nas. Before he passes away on the 21st of Ramadan, he passed away, he died, it was on the 19th day, early morning, he was struck with a sword. And on the 21st of Ramadan, early, just before or around the subuh time, early in the morning, he passed away. But before he passed away, he gave a lasting message on his deathbed, in that condition that he was, a parting message to his two sons, Imam Hassan and Imam Hussein. There are about 11 points in that parting message. But of those 11, I can see about 5 of those were to do with hukukun nas. One is the Quran, one is Allah. But the majority of those are to do with hukukun nas, where he says, oppose the oppressor. And the one thing that he actually advises so much, he says, I advise you and all my children, my relatives, and whoever receives this message, which is us, to be conscious of Allah and to remove your differences and strengthen your ties. This is hukukun nas with also hukuk of the family in there as well. I heard your grandfather say, peace be upon him, reconciliation of your differences is more worthy than all prayers and all fastings. See what Imam Ali has put down over here? He has made it incumbent upon us to resolve our differences. Yes, we tend to have in our lives certain times that we have some differences with our family members. But what he's saying, it should not prolong. Reconcile your differences because it is better than praying and it is better than fasting. The other hukuk, and because that is a hukuk of your brother, of your sister, of your father, of your mother, whatever it may be, your son, your daughter,
or your husband, or your whatever the differences are, that is their hukuk. Number two, fear Allah in matters concerning orphans. We talked about yesterday. Attend to their nutrition and do not forget of their interest in the middle of yours. What Imam is saying, that you are engrossed in your affairs in this world, give time to the others. Hukukun nas is part and parcel of it. Number three, he says, fear Allah in your relation with your neighbors. Your Prophet often recommended them to you, so much so that we thought that they would be part of our inheritance. In other words, today, an inheritance goes to the immediate, and if there is no immediate, to your relatives. Imam Ali said that the hukuk of the neighbors was such that we thought that they would be part of our inheritance. This is again hukukun nas. So we can see that from the life of Ali ibn Abi Talib, it is not just about prayers and fasting and all of this. Yes, a part and parcel. Dua is part and parcel of it. Namaz is part and parcel of it. But the bigger share of your time and devotion is not towards these things. It's towards hukukun nas. It's towards looking after others, looking after your brothers and sisters, looking after your family's needs, looking after the orphans' needs, looking after your neighbors, looking after those who are in need. Therefore, we take lesson from this. And the best way that we can actually commemorate the martyrdom of Imam Ali alayhi salam, and the best amal for Shab Qadr, is one of them is to give sadaqah, is this, that we take within our lives and see how much of this hukukun nas that we are not following, we can try and amend. Are there any brothers and sisters that we are not in talking terms with, or family members? Let's make an effort to do so. That would be the best gift that we can give to Ali ibn Abi Talib. And that would be the best amal in the nights of Qadr. And it was in these nights that Ali ibn Abi Talib, as we said yesterday, was in pain and in agony. On the 19th of Ramadan, he is taken from the mosque to his home. He reaches his house. They put him inside a bed in his house. They call the doctor. The doctor comes, the Hakim comes, and he tries to do whatever he can. And he puts a bandage on his head. And the following day, when he comes and he sees Ali ibn Abi Talib, and of course at that time he recommends that Ali be fed with as much nutrition as possible, and the best form was the milk. It is said that the orphans in Kufa would stand up in line to give whatever milk that they had for Ali ibn Abi Talib. And then on the 20th day, when the doctor came to see Ali ibn Abi Talib, he asked Imam Hassan and Imam Hussein that, I remember having put a bandage on his head. Did you take that bandage out? They said, no, we haven't touched it. When the tabib or the doctor went and looked properly into the head, the bandage had turned a color of yellow, and the head also of the Imam had turned to such a color that the bandage could not be seen. At that time, the doctor told Imam Hassan and Imam Hussein that it is almost time for your father to leave this world. And it was on the 21st of Ramadan, in the early hours, that Imam Hassan and Imam Hussein were around Ali ibn Abi Talib, and he said his last words, and he did his wasiyah, and it was at that time that he asked everyone to do the bay'ah of Imam Hassan alayhi salam. And we also hear at that time that he took the hand of Hazrat Abbas and gave it to Imam Hussein alayhi salam. And he said, for you, Abbas, it is Hussein ibn Ali, ala lanatullahi al-qawmi zalimeen.
سيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. We pray to Allah subhanahu wa ta'ala. He gives us guidance from the life of Ali ibn Abi Talib, that we follow his footsteps. And we pray to Allah subhanahu wa ta'ala on these auspicious nights. He forgives us and forgives our marhumin and those for in whose name we have these majalises. Surah Al-Barak al-Fatiha. Thank you very much, Murtaza. Thank you. As we do every night, let's first remember all of the Maris who are out there, either affected by coronavirus or any other illness, with 5 times Amma Yujibu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء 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 الفاتحة. As indicated previously, for now going forward, we will be just having a Surah Yasin and Surah Mulk at 7 o'clock, after which we will then be tuning into the regular Stammer program. So I'd just like to request everybody not to forget my marhum father in your du'as over the next coming nights, as well as our other marhumeens who have passed away in Ramzan and outside of Ramzan, as well as in particular my uncle Abbas, who, as I've communicated many times before, is suffering from coronavirus and is in hospital and is very much in need of our du'as. So please, can we not forget any of these during the upcoming Amal nights. Before we end, please can we recite a Surah Fatiha for my marhum father and all the marhumeens of our families and all the reciters who have recited across this series of lectures. Murtaza, can I request you to recite Salam? Thank you. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا أمير المؤمنين، السلام عليك يا فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين، السلام عليك يا حسن المجتبى، السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين وعلى 9 المعصومين من ذرية الحسين، علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي. السلام عليك يا صاحب الزمان ورحمة الله وبركاته. Thank you everybody for joining, and inshallah we'll meet again tomorrow at 7 p.m.